بقول لك ايه، التعديلات اللي اتبعتت لك لو ما اتنفذتش قبل الساعه 12 الكلاينت هيسحب كل شغله من عندنا. يعني ايه ما اتبعتش التعديلات من امبارح؟ طيب اقفل اقفل اقفل. انت بعت التعديلات زي ما قلت لك؟ تعديلات. هبعتها. تبعتها؟ انت لسه هتبعتها؟ يا عمي الدنيا هتطير، قلنا هنبعتها. لا الدنيا مش هتطير، انا وانت اللي هنطير. الكلاينت ده بالذات لو طار مننا هنخسر كتير. خسارة ايه يعني؟ فلوس؟ لا، على الفلوس سهلة. هي ايه دي اللي سهل؟ امال ايه اللي صعب؟ جربت قبل كده تطلب بيتزا سي فود تنزلك من غير بطارخ؟ انت بتقول ايه يا عم انت؟ بلاش يا عم. جربت قبل كده كيس الكاتشب يخلص قبل ما البطاطس تخلص تضطر تكملها من غير كاتشب؟ ايوه يعني انت عايز ايه؟ طب جربت؟ جربت ولا عايز اجرب؟ بقول لك ايه، اطلع بره اطلع بره، انت مرفوض. ازيك؟ احنا هنا بنحاول نفهم او على الاقل نبين ان احنا فاهمين. ودلوقتي هنحاول نفهم. اللامبالاه. نيويورك سنة 1964 كان في شابه اسمها كيتي جونيفز، كانت راجعه من الشغل بالليل في ميعادها الطبيعي، فجأة وبدون أي مقدمات طلع عليها حرامي وكان بيحاول ياخد كل اللي معاه، وكان محاوله منها للدفاع عن نفسها. فضلت المشاده متبادله بينهم. وبتصرخ على آخرها لدرجة إن الجيران كلهم سمعوا صراخها وراحوا عشان يشوف فيه إيه. الموضوع ده اتطور وانتهى ان الحرامي قتلها في نص الشارع قدام الناس كلها، والناس واقفه تتفرج. مفيش حد فكر يتدخل، كان عندهم حالة غريبة من اللامبالاة. لدرجه ان الصحف ثاني يوم نشرت الحادثه تحت مسمى اللامبالاه الجماعيه. بص يا صاحبي، اللامبالاه مش انك تكون بارد شويه. دي حالة نفسية بتخليك تشوف المصايب وتقول عادي، يعني ايه المشكله؟ بمعنى اصح ان دماغك تقرر تطفي الزرار. علميا اللامبالاة بتكون ناتجة عن كيمياء المخ سواء دوبامين أو سيروتونين. وكمان ممكن تكون نتيجه ضغط مستمر تخلي مخك يختار يحمي نفسه من الاحساس. طب إيه اللي ممكن يوصلنا لحاجة شبه كده؟ محاولات كتيره مش بتظبط معاك ولا مره، او السوشيال ميديا. دي بقى غريبة شوية لأنك طول الوقت بتشوف ناس أنجح، فبدل ما تحاول بتفضل تقول عادي، يعني ايه المشكله؟ ومن اشهر الكتب اللي اتكلمت عن اللامبالاه هو كتاب فن اللامبالاه لمارك مانسون. والحقيقة هو اتكلم عن اللامبالاة بطريقة مختلفة عن التقليدي. هو كان مركز قوي في كتابه انه يوصل لك ان مش كل حاجه تستحق الاهتمام. لا، ساعات اللامبالاة بتكون مفيدة. ومن الحاجات الجميله اللي ركز عليها برضه إن الألم جزء من الحياة، بس من الذكاء انك تختار نوع الالم اللي تتحمله علشان توصل لهدفك. وفي النهاية في مقولة لتشارلز بوكوفسكي: احيانا يكون اكثر ما تفعله من قوه هو الا تبالي. وبس كده. لو الفيديو حلو يبقى ده ستر ربنا، ولو الفيديو وحش يبقى اللي جاي احسن.